قول الله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. يسأل بارك الله فيكم من خلال هذا التوجيه الإلهي عن غض البصر وحفظ الفروج، ما هو التوجيه في ذلك؟ الله جل وعلا يقول: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. لما حرم الله الزنا ورتب عليه ما رتب من الوعيد والحد، قال لنا: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، لأن غض البصر وتحصين الفرج من أسباب البعد عن الزنا. أما من أطلق ببصره العنان وينظر إلى هذه وهذه فإن هذه النظرة سيئة ربما تنقل إلى قلبه فكرة سيئة فيتعلق قلب تلك المرأة فيسعى للاتصال بها بكل وسيلة حتى يقع المحذور. فمن وسائل أو الذرائع التي تحميك عن هذه الفاحشة أن تغض بصرك، وأن تحصن فرجك، وأن تشتغل بأمر خاصة، وأن تسأل الله العفة والسلامة. أما إذا أطلقت بصرك وتحدث عن النساء والعلاقة بهن والاتصال بالجوال ونحو ذلك فإن هذه أمور أبواب شر تنفتح عليك لا تستطيع أن تغلقها. النبي الله جل وعلا يقول: ولا يخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. والأسف الشديد أن بعض فتياتنا وبعض شبابنا بين اتصال بالهاتف ووسائله يتل بعضهم بعضا ويرى بعضهم بعضا ويحدث بعضهم بعضا بأمور لا تليق بالمسلم، مما يجعل الفاحش تنتشر ويتعلق القلوب بمعاصي الله، والقلب إذا ابتلي بالمعاصي والسيئات طفأ نور الإيمان منه. فعلينا أن نخاف الله، نتقي ونخافه ونراقبه في أحوال كلها، وألا نتصل بالنساء إلا العلم الضروري. أما الاتصال والتحدث مع النساء الأجنبيات وتبادل الصور والصور والمقالات فإن هذا أمور خطيرة تقودهم إلى الفاحش من حيث لا يشعرون.